السلام عليكم، جمعة مباركة. اليوم إن شاء الله راح نخدموا سيرة ذاتية في وقت وجيز جدا وبطريقة احترافية. بور سو فيغ عندنا واحد لوتي نخدموا به اللي هو اسمه امبلواتيك. سي اون بلاتفورم سور انترنت. لافونتاج لهنا سي كو تقدر دير ان سي في، دونك يجي لك ان سي في ان سي في بروفيسيونيل. او ميم طون تقدر ميم تكونديداتي بوغ تروفي ان ترافاي، يعني واحد اللي يحوس على خدمه بار انترنت يحب يكونتاكتي الشركات ولا حاجه، دونك ما عليه غير يحط السي في تاعو لهنا، يعني نديرو كما نقولوا نضربوا عصفورين بحجر واحد. اللي عنده ان كونت راح يكونيكتي، واللي ما عندوش ان كونت دونك راح يدير سانسكريب كيما الفيسبوك. لهنا كاين 3 ميثود. تحب تدخل بالفيسبوك، هذه اوبسيون جديده زادوها، ولا بالكونت بروفيسيونيل لينكد ان، سينو بالكونتاكت تاع جوجل بلس. داكور. اوترومون نديرو انسكريبسيون ستاندارد، نحطو لو نون، لو برينون، ليميل دو بريفيرونس تحط ان ايميل بروفيسيونيل، دونك تشوف ليميل اللي عندك ديرو سبيسيالمون الخدمه. نديرو ان مود باس بيان سور. اوتوماتيكمون راح نشوفوا بلي وصلنا ان ايميل مع امبلواتيك. كي شغل لنا الكرياسيون تاع فيسبوك، تكري ان فيسبوك بالنيميرو التليفون راح يبعث لك ميساج فيه لو كود، ولو كنت تكريه بالكونت تاعك تاع الكونت جيميل ولا اوت ميل ولا حاجه راح يبعث لك ان ليان، سي جوست بور لاكتيفي. دونك راح ندخلوا لهذا لو ليان وناكتيفيوه نورمالمون، فاليدي لو كونت. فوالا. دونك لهنا عندنا ان كونت جديد تاع السي في تاعنا. السي في سي اختصار تاع عباره اللي هو كوريكولوم فيتاي، اللي هي عباره اسبانيه معناها السيره الذاتيه. لو سي في واش اللي عندنا فيه 7 مراحل. لهنا اشاك فوا نعمرو دوك نشوفوها كيف اشاك فوا نحطوا المعلومات راح يطلع. كنا المرحله الاولى من 7، زوج من 7 حتى نوصلوا 7 على 7. اول حاجه اللي هي لو تيتر تاع لو سي في، هذه يا جماعه راهي حاجه تري امبورطونط. دونك باغ اكزومبل واحد عنده ديبلوم في اللغه الانجليزيه، il se dit دونك انا لو كان نلقى تراديكتور معناها ترجمه نخدم، ولا ما يلقيش في الترجمه نخدم في التعليم في لونسينيومون، ولا كان ما يلقيش في التعليم مثلا يكون نلقى ما في السكرتاريه نخدم. دونك هنا سي با لا ميم شوز، il faut faire attention باسكو لو كان ندير لو تيتر تاعك هنايا نديرو مثلا تراديكتور، معناها الشركات راح السي في تاعك شكون راح يشوفوا؟ راح يشوفوه جوست الشركات اللي يحوسوا على مترجم برك. معناها هذيك الحكايه تاع لونسينيومون ولا تاع السكرتاريه ما يشوفوهاش باش نتفاهموا. وهذه بارفوا سا فا بوزي ان بروبليم، باسكو كاين دي جوني عندهم دي كومبيتونس لاباس بهم، عندهم سي في مليح وكلش، بار كونتر الشركات ما يشوفوش لو سي في تاعهم. دونك لهنا يفو فيغ اتونسيون. لافونتاج سيغ امبلواتيك سي كو نقدروا نديرو بليزيور سي في. دونك نديرو لو سي في تاعنا هذا تاع الترجمه، نديرو واحد خلاف، تقدر دير واحد خلاف للتعليم، تقدر دير واحد خلاف للسكرتاريه، تقدر ما دير ان سي في تحب تخدم مثلا تقول انا كون نلقى خدمه في ميلان نخدم، لو كان نلقى في سطيف نخدم، لو كان نلقى في قسنطينه نخدم. وكاين شركات اللي يكزيجي عليك باش تكون في لا فيل هذيك بوغ ايفيتي لو ديبلاسمون لي روتار تاع الخدمه. دونك لهنا ثاني كيف انت لو كان مثلا عندك ايبرجمون في سطيف ولا في قسنطينه، دونك يا با دو سوسي تقدر دير ان سي في ديرو سبيسيالمون بور لا فيل دو ميلان، ان اوتر سي في بور لا فيل دو كونستانتين، وان تروزيام بور لا فيل دو سيتيف. ومن بعد نشوفو كيفاش راح تسيليكسيونيه. داكوغ. لهنا راح تخيل لا لونغ، عندك 3 لونغ على حساب ثاني البوستولاسيون اللي راك حاب ديرها. لو ستاتيو ولا لا فيزيبيليتي، هذه اللي هضرنا عليها من قبل. دونك مثلا انا خيرت درت 3 سي في لو كونت تاعي، لو كونت تاع لومبلواتيك درت 3، واحد سكرتاريه، واحد تعليم، واحد ترجمه. دونك ندير اكتيفي يكون السي في تاعي فيزيبل بور لي زونتربريز اللي العنوان تاعو سكرتاريه. متفاهمين؟ الاخرين ماشي راح يكونوا اكتيف. سويفون.
لأنا كيف راح نطلع المعلومات تاعي نحط دات دو نيسونس لو نون برينو نعاود نفيريفيهم نحط لا دات نيسونس اكزاكت لا فيل نورمالمون كاين لي فيل اغلب المدن كاينين تحط له التليفون تاعك الايميل راح يكون الايميل اللي كريت به اوترومون تقدر تزيد نوتر ايميل بون زيد فهمتو لا فوتو ما راهيش اوبليغاتوار مي تقدر تحط لا فوتو دو بريفيرونس تحطها خير بون خيرو مثلا اون فوتو كيلكونك ديرو مثلا هادي مي نتوما بيان سور مش راح نديرو لا فوتو تاع ان كوس هكذا لازم ندير لا فوتو تاعك تكون فريمون اون فوتو ريسبكتابل سي بون جوست كما قلنا قبيله لهنا رانا وصلنا للمرحله الثالثه داكور راح نكملو لو ميتي تاعك تخيل لو ميتي تاعك دومين سوا ديزون نقولو بلي مثلا رانا في الميتي تاع لي بانك لي زاسيورونس ليكسبيريونس لهنا سون اكسبيريونس يكون واحد مثلا ديبلوم تاعو جديد ستاج ولا ايتيديون ولا ان جون ديبلومي ان جون ديبلومي واش معناها مثلا واحد هز لو ديبلوم العام هذا مازال ما بداش الخدمه دونك نقولوا عليه جون ديبلومي ديبيوتون عنده كيلكو موا خدام ولا عنده ان كونطرا سي دي دي معناها عنده ان كونطرا اللي الفتره تاعها محدوده نقولوا مثلا جون ديبلومي niveau d'études نقولوا مثلا ليسونس باك بلس 3 لو سالير سويتي il est pas obligatoire دونك ما كلنا نديرو هذه هنا نوفيل اكسبيريونس واش معناها كي تكون ديجا خدمت ديجا عندك اون اكسبيريونس مادام ما عنديش اكسبيريونس دونك يعني باش راح نديرها فوالا واش حطينا لي زيكسبيريونس كي تكون عندك خبره مهنيه تحط الخبره تاعك لي ديبلومي دي فورماسيون عندك واش قريت في الجامعه ولا دي فورماسيون من برا تقدر تحطهم نديرو اجوتي اون فورماسيون نقولوا مثلا licencié en français ou en anglais مثال برك انا نقولوا مثلا بدا في سبتمبر عن تاكس على الباك سبتمبر نقولوا مثلا باك 2010 هنا في اغلب الاحيان راح نكملوا في جوان ولا في جويي باك 2010 ليسونس صافي 2013 لو نون تاع ليطابيسمون تحط الجامعه اللي قريت فيها مثال Université de Milan enregistré وكان مثلا يكون عندك حاجه اخرى تحطها لا فورماسيون اللي عندك داكور لي لونغ ثاني حاجه مهمه بزاف ومن بعد فاصون لافا راح يشوفوا كيفاش راح يرتبهم باسكو علاه السي في واش اللي فيه بزاف امور فيه الخبره المهنيه المعلومات الشخصيه المهارات لي كومبيتونس وفيه الدورات التدريبيه ولي فورماسيون لي ديبلوم وكلش وفيه لي لونغ الترتيب تاعهم بارفوا ثاني سافا جوي ان رول دونك حنا مكسروا راسنا ما والو امبلواتيك راه جينيرال ان سي في اوتوماتيكمون حنا جوست نعمرو برك هذا هو لافونتاج تسمى تربح الوقت بزاف و ميم طون راح تحط المعلومات تاعك يكونوا جوست لي لونغ اون برينسيپ اللغه تاعنا كاملين افغانيه نديرو عرب عربيه المستوى تاع اللغه راح نحدوه بهاد النجوم دونك اللي يكون ضعيف تحط نجمه وكل ما يزيد المستوى راه تزيد فرونسي حطوا مثلا متوسط انجلي قولوا كيف مثلا متوسط داكور لي كومبيتونس هما المؤهلات قادره تكون مؤهلات في الشخصيه تاعك كما يقولوا مثلا واحد حاب يخدم مع جماعه ليسبري دو جروب لا كرياتيفيتي عندك روح الابداع وكلش دونك تزيدهم نديرو اجوتي دي كومبيتونس مثلا ليسبري دو جروب جينيرالمون حاجه كما نلقاوهاش في لانيير مادام ما كانش دونك نزيدها هنا من هذا البلوس نزيدها ونحط لو نيفو تاعي على حساب النجوم كما هضرنا قبل مثلا سونس دو كرياتيفيتي
نزيدها مثلا فوالا. عندي مثلا نقولوا في الويب جماعة اللي يديروا الويب ولا حاجة، دونك نقولوا مثلا الويب 2.0 هذا عليه من قبل وهكذا. ولا فهم كي نكمل فوالا، كي نكون كملت المعلومات الشخصية تاعي كامل، حط كلش ليكسبيريونس لي فورماسيون كلش لي لونغ، راح نجي هنا راح نلقى هذه تيليشارجي اون بي دي اف، نكليك عليها فوالا راح تيليشارجي لي لو سي في تاعي. باش نروح للريبيرتوار تيليشارجي كونترول جي فوالا هاو لو سي في تاعي هذا، نقدر نهزو لو سي في. دونك نلقى لو سي في واجد بالعنوان تاعو والمعلومات الشخصيه، لا فوتو اللي راح تحطها انت بيان سور، تحط وحده اللي باينه تاعك، لي فورماسيون راح يرتبهم جينيرالمون راح يبدا لنا بالاكسبيريونس بروفيسيونيل. مادام حنا قلنا بلي راك جون ديبلومي معناها ما كانش خبره، يبدا بلي فورماسيون يروح لي كومبيتونس ولو راست داكور. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم، espérons نديرو دي شوز بينيفيك لا بروشين فوا.